في فجر يوم الاثنين 24 من مايو 1909 ولد الدكتور سليمان ابن الشيخ أحمد ابن سليمان ابن حسن حسين على الحدود المصرية السودانية في حلفة في المكان الذي كان يعمل به والده. وبعد أن خاف عليه والده وعلى صحة الطفل سليمان تركه عند جده في ريف مصر، وبالتحديد في قرية الوفائية مركز الدلنجات محافظة البحيرة. وهو في عمر الخامس انضم الصغير سليمان لمدرسة الوفائية الابتدائية، وأتم الدراسة فيها حتى التحق بالإعدادية في نفس القرية أيضا، ثم التحق بمدرسة طنطا الثانوية وهو في 12 من عمره، وتخرج منها حاصلا على شهادة الثانوية أو كما كانت تقال حين ذاك التوجيهية، وذلك في عام 1925. تم إنشاء الجامعة المصرية الحكومية في خريف 1925 في عصر الملك فاروق، وكان سليمان هو الذي وضع الأسس لهذه الجامعة المهمة، وكانت اسمها في البداية الجامعة المصرية قبل أن تعرف باسم جامعة فؤاد الأول، وفي وقت لاحق ومنذ عام 1952 أصبحت تعرف باسم جامعة القاهرة. التحق الطالب بكلية الآداب بقسم الجغرافيا أحد أقسام كلية الآداب ليحصل في النهاية على إجازته لهذا الفرع أو ذاك، ولكن سليمان منذ البداية أثبت أنه علم فرد وفريد في مواهبه العديدة، فقد نال شهادة الليسانس في الجغرافيا في مايو 1929، وفي أكتوبر في نفس العام نال شهادته في الاجتماع، وكلاهما بامتياز. ألا يدل هذا على شيء؟ نعم، يدل ذلك على موهبته واهتمام الطالب سليمان بالعلوم الإنسانية والاجتماعية، فقد نال شهادتي الليسانس في الجغرافيا والاجتماع بامتياز، مما يشير إلى مستوى عالي من الاهتمام والجدية في دراسته، كما يدل ذلك على قدرته على التعلم والتفوق في مجالات متعددة، وهو ما يعكس شخصيته المتعددة المواهب والمتعلمة، وقد كان ذلك مؤشرا على نجاحاته اللاحقة في حياته المهنية والأكاديمية. وهذا التفوق ليس بغريب على أبناء الوفائية. نعم، بعد تخرجه من كلية الآداب في جامعة القاهرة أوفدته الجامعة المصرية إلى الخارج ليكون نواة من نواياها القليلة وتحمل رسالة الجامعة في المستقبل، وقد قبلت جامعة ليفربول طلبه ليكمل دراساته العليا فيها، حيث سجل رسالة الماجستير بعنوان العلاقات التجارية والثقافية والحضارية بين الشرقين العربي والأقصى في العصور الإغريقية الرومانية والفارسية العربية، وهذا يدل على رغبته في استكشاف تاريخ وتراث العلاقات الثقافية والتجارية بين الشرق الأوسط وآسيا الوسطى، وهو ما لاقى إعجابا واحتراما من الجامعة والمجتمع الأكاديمي. ظهر تفرده أيضا في جامعة ليفربول قبل تسجيل الموضوع، لأن جامعة ليفربول والجامعات البريطانية بوجه عام لم تكن تعلم الكثير عن هذه الجامعة الناشئة، وهي جامعة القاهرة الحالية، فعقدت له الاختبارات والتي اجتازها بتفوق بطبيعة الحال، فاعتمدت جامعة ليفربول شهادة كلية الآداب المصرية، وكانت هذه أول مرة تعتمد فيها الشهادة من الخارج، فكان وجها مشرفا لبلده وجامعته، وأنهى دراسته للماجستير بعد عامين فقط من التسجيل. طلب منه قسم الجغرافيا بجامعة ليفربول محاضرة، وكان جون فيلر حاضر، والذي كان رئيسا لقسم الجغرافيا بجامعة مانشستر ورئيس تحرير مجلة الجغرافيا، فكانت هذه فاتحة لأن يسجل موضوع الدكتوراه تحت إشرافه. واتفق فيلر مع طالبه النجيب على أن يسجل موضوع أطروحته للدكتوراه بعنوان مكانة مصر فيما قبل التاريخ، وهي دراسة للعلاقة بين المناخات والحضارات في العالم القديم مع الاهتمام بمصر بوجه خاص. كان هذا موضوعا وعرا أيضا، لأنه يجمع بين الجغرافيا الطبيعية والجغرافيا البشرية في تلك الأزمنة التي يغلفها ضباب كثيف. بالفعل تقدم إلى جامعة مانشستر ليسجل رسالة الدكتوراه كما ذكرنا، ونال الدرجة بمرتبة الشرف الأولى عام 1935، وأوصى الممتحنون أيضا بطبع الرسالة لأهميتها، ومنحته الجامعة 50 جنيه إنجليزيا للمساعدة في طبع الرسالة. إن دل هذا على شيء فهو يدل على أمرين: الأمر الأول، موضوع الرسالتين لم يكن الموضوع سطحيا في أي منهما بحال، وكان يمكن أن يتناول موضوع أبسط من هذا بكثير، خاصة وأن جغرافيا مصر في ذلك الحين كانت ملعبا خاليا، ولكنه غاص في أعماق التاريخ بل ما قبله، حتى لتعد الرسالتين مرجعيين أساسيين في التاريخ والأثار أيضا، فلا يمكن لدارس الأثار إلا أن يرجع لهذه الحقبة، هذا إلى جانب كونها مرجع أساسيا في الجغرافيا التاريخية، لأنها تدرس العلاقات وتربط بين الظروف الطبيعية والبشرية وعلاقاتهما بقيام الحضارة، ولا أظن أن غير حسين يستطيع هذا. الأمر الثاني أنه إلى جانب تخصصه الدقيق فقد كان موسوعيا في معرفته، غزيرا في مادته، بليغا في أسلوبه، ذلك الأسلوب الذي كان يطوع به مادته، مما يجبرك على الاستماع له
دون ملل، فهو لم يكن يجيد العربية فحسب بل حافظا لعمادها وهو القرآن الكريم. وإذا سمعت محاضرته بالإنجليزية أو يتكلم الفرنسية توقن أنك أمام عالم كون نفسه تكوينا جيدا واستغل ذلك استغلالا شديدا. فقد استغل فترة البعثة لا في جمع المادة العلمية فحسب بل أيضا في إتقان اللغة التي امتلك زمامها. عاد سليمان من بعثته في آخر عام 1935 ليعين بعقد مدرسا بكلية الآداب في الفاتح من يناير 1936 بمرتب قدره 25 جنيها لمدة عام يجدد سنويا. ويثبت سليمان أنه قام بعمله بكفاءة بدليل ذلك الخطاب الذي أرسله الدكتور طه حسين عميد كلية الآداب في يونيو 1938 مخاطبا سكرتير عام الجامعة المصرية بشأن تثبيت الدكتور سليمان حزين بصفة نهائية بالكلية. وبعد عودته من البعثة وتعيينه مدرسا في أول يناير 1936 أوفدته الجامعة بعد 3 أشهر فقط رئيسا لبعثة تتوجه لليمن لمدة 7 شهور. وكانت البعثة مؤلفة من أعضاء هيئة التدريس من كليتي الآداب والعلوم. وقد بدأت الرحلة في 7 أبريل وأتت البعثة بنتائج علمية مهمة، فكانت دعامة طبيعية للجامعات ولكلية الآداب. وعقب عودته من بعثة اليمن طلب إفاده إلى بعض المتاحف الأوروبية لاستكمال النتائج وعمل مقارنة بين ما توصلت إليه البعثة وما استكشفته الهيئات الأجنبية الأخرى. وطلبته العراق أيضا منتدبا لمعهد المعلمين العالي ببغداد. لم تكن جامعة بغداد قد نشأت بعد، ولكن ظروف العمل فضلا عن التوسع في التعليم الجامعي في مصر قضت بإنشاء جامعة فؤاد فرعا لها في الإسكندرية تحمل اسم جامعة فاروق الأول كما طلبته مصلحة الآثار ليكون مديرا لإحدى إداراتها. ورقي في جامعة فاروق الأول إلى درجة أستاذ عام 1947 واستمرت صلته بجامعة فؤاد وجامعة القاهرة باستمرار لأنه كان عضوا بارزا في معهد الدراسات السودانية الذي أنشأه دكتور محمد عوض محمد. ونظرا لنشاطاته المتعددة وإمكاناته العلمية والثقافية البالغة ومعرفة أساتذته وجيله بهذا خاصة أستاذه طه حسين الذي جذبه إليه في وزارة المعارف مديرا عاما للثقافة وعين وكيلا مساعدا للوزارة. وبذلك أصبح المسؤول مباشرا عن الثقافة والمشكلات الثقافية ومؤسسات الدولة المختلفة من جهة وبالدول الصديقة والشقيقة من جهة أخرى. من هنا كانت صلاته وثيقة بكل وزراء مدير التعليم بالدول العربية كالملك فهد الذي كان وزيرا للتعليم في السعودية وعبد العزيز حسن رائد للتعليم في الكويت وغيرهما. فقد دعاه صديقه فاضل الجمالي لزيارة بغداد في ليبيا عام 1959 وجامعة الكويت عام 1960. وكان اتصاله بالكويت قبل 10 سنوات حين كان مسؤولا عن الثقافة في مصر. وشارك حين ذاك في رسم خطط تعليم وافتتاح المدارس الكويتية الجديدة واختارته الكويت فيما بعد عام 1961 إلى جانب 3 من الخبراء الآخرين للتخطيط لجامعة الكويت. كما شارك أيضا في المجال العربي القومي في مجال العلم الدولي والإقليمي في نطاق جامعة الدول العربية. فكان عليه عبء إنشاء مركز سرس الليان. ويتضح من الوصف المذكور أن الدكتور حزين كان عالما موهوبا ومتعدد المواهب، كان يتمتع بقدرات علمية وثقافية وأدبية رائعة، كان يتحدث ويكتب بأسلوب جذاب وجميل، كان قادرا على الانتقال بين موضوعات مختلفة بسلاسة ويسر مما يدل على معرفته الواسعة بمجالات مختلفة. ويبدو أنه كان يتمتع بموهبة فطرية في الإلقاء حيث كان يرتجل محاضراته دائما دون الحاجة إلى الورقة وكان يناقش رسائل الماجستير والدكتوراه دون الحاجة إلى الاستعداد بملاحظات مسبقة مما يدل على ثقته العالية بمعرفته الواسعة وقدرته على التعامل مع مختلف المواضيع والمشكلات في مجاله. باختصار كان الدكتور حزين شخصية ثقافية كبيرة وموهوبة وكان له دور بارز في نشر الثقافة والعلم في مصر والدول العربية الأخرى. وبالإضافة إلى الكتب التي ذكرتها فإن الدكتور سليمان حزين قدم العديد من المؤلفات الأخرى في مجالات مختلفة، كما قدم الدكتور حزين مقالات وأبحاث في مجالات مختلفة وكان له العديد من المشاركات في المؤتمرات العلمية والثقافية المحلية والدولية. توفى الدكتور سليمان حزين في العام 1999 وكان عن عمر ناهز 86 عاما ورحل عن عالمنا بعد أن قدم إسهامات كبيرة في مجالات الثقافة والعلم والتعليم في مصر والدول العربية الأخرى وترك إرثا علميا وثقافيا غنيا. وأخيرا هذا ما وجدته عن الدكتور سليمان حزين ابن قرية الوفائية، فمن منكم لديه مصادر أخرى اتركوها لي في التعليقات، وأيضا من عنده أسماء فليرشحها لي أيضا في التعليقات. كان معكم محمود النجار.